تقي لم يألو في الخير جهدا. يا لها من رؤيا مؤثرة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. يحدثني أخي وصديقي وحبيبي في الله الشيخ وليد الصالح يقول: في يوم من الأيام اتصلت علي أحد الأخوات وكانت خائفة جدا ومتأثرة، فقلت لها: ما الخبر يا أختي؟ فقالت: أريدك أن تفسر لي رؤيا. فقلت: تفضلي. فقالت: رأيت فيما يرى النائم أنني كنت مع أخي في السيارة، وبينما نحن على الطريق فجأة انقلبت بنا السيارة، ثم شعرت بعد ذلك أنني قد دخلت في قبري، فجاءني ملك من الملائكة وكنت أنا لا أراه، فضربني ضربة فصارت النار تخرج من فمي ومن فرجي، وكان يصرخ علي ويقول: ذوقي عذاب الزناه، ذوقي عذاب الزناه. وكنت أبكي وأصرخ من الألم وأقول: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وكان يرد علي ويقول: ما ينفعك الآن، ما ينفعك، ما ينفعك. وأنا أصرخ وأبكي من شدة العذاب. ثم التفت فرأيت أحد الأشخاص كنت لا أعرفه، وكان نحيفا هزيلا، فقلت له: أرجوك أنقذني وساعدني، أرجوك أنقذني وساعدني. فقال لي: لا أستطيع مساعدتك، وما زلت على هذا الحال وعلى هذا العذاب وعلى هذا الصراخ حتى استيقظت من نومي وأنا خائفة فزعة من هذه الرؤيا العجيبة المخيفة. أقلقتني والله، وأتعبتني وأشغلتني وأزعجتني. فما هو تفسيرها يا شيخ؟ ما هو تفسيرها؟ أرحني. فقال لها: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أختي، الرؤيا إما أن تكون بشارة للعبد في هذه الدنيا يستأنس بها ويستبشر، وإما أن تكون نذارة وإنذار للعبد في هذه الدنيا لينتبه ويحذر ويحاسب نفسه ويراجع علاقته مع الله تعالى. يا أختي، الرؤيا تدل على ذنب عظيم وكبيرة من كبائر الذنوب، فقولي لي ما شأنك وما أمرك، اصدقيني يا أخيه. فقالت: أنا لا أصلي، بل والعياذ بالله أقع في الزنا مع أني متزوجة وعندي أولاد. فقال لها: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أختي، هذه الرؤيا إنذار من الله لك لتحاسبي نفسك وتتوبي توبة نصوح وترجعي إلى الله وتحافظي على صلاتك وتحفظي نفسك وعفافك. وإن هذا الذي رأيتيه هو عذاب القبر، نعم هو عذاب القبر، أسأل الله أن ينجينا وإياكم منه. وهذا الشخص النحيف الهزيل الذي رأيتيه في منامك الذي لم يساعدك هو عملك السيء، نعم هو عملك السيء. فقالت: أنا تائبة توبة نصوح بإذن الله، وسأحافظ على صلاتي وأترك المعصية وأرجع إلى ربي وأسأل الله أن يتقبل توبتي وأن يغفر لي، ولكن لا تنساني من دعواتك. لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقول عليه الصلاة والسلام في حديث الرؤيا: رأيت تنور يوقد من تحته نار، ورأيت بداخله رجالا ونساء عراة يصيحون ويصرخون ويتضاغون من شدة العذاب. فسألت جبريل وقلت: يا جبريل، من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: أولئك الزنات والزواني. لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أين بعض الإخوة والأخوات اليوم الذين ما زالوا لا يصلون، وما زالوا متهاونين في صلاتهم، وما زالوا في العلاقات المحرمة، وما زالوا في اللواط والزنا والعياذ بالله، وما زالوا مصرين على المعاصي والآثام؟ متى نتوب؟ متى نعود إلى الله عز وجل؟ أيسرنا أن نموت على هذا الحال؟ أيسرنا أن نموت على سوء الختام؟ تحبون الجنة؟ ماذا قدمتم لتدخلون الجنة؟ تخافون من النار؟ ماذا تركتم لتنجون من النار؟ الله أحبتي أن نتوب وأن نعود إلى الله، فإن الدنيا فانية وكل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ولا ندري والله أحبتي متى نرحل، ولا ندري والله أحبتي متى نودع هذه الحياة. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم إلى الهداية والتوبة. وإن هذه الرؤيا وهذه القصة لهي عبرة وعظة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. أسأل الله أن يحسن لنا ولكم الختام. أسأل الله أن يحسن لنا ولكم الختام. أسأل الله أن يحسن لنا ولكم الختام. قد مضى من العيش ردا الغي أوضاح من أن يراه ذو العقل رشدا. الغي أوضاح من أن يراه ذو العقل رشدا. سامح أمورك رفقا واجعل معاشا